تعبانة، اريد واحد يعاوني وما بي حيل. لك حيوان، لك شافل. ليش؟ ادب سز، شنو هاي اخلاقك؟ ليش؟ انا مو قاعد امسح ساعة، تعبانة. يما ما شفتك، شفت ويا القاع. لا يما، اقصد يعني لا يما، الله عليك. جيب النعال. يما. امسح حسن، امسح. هاي يما تدللي. امسح عدل. هاي يما. هاي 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 هاي، امسح. يما تقل وسخة. والله انا تعبان. منو جوي؟ هاني. قاعد تسوي؟ لا، كل شيء ما قاعد اسوي، قاعد العب فيكو ويا ابليس. يما. ايش بيك؟ ها. طار الحوض، طار. من طيره؟ لا، راحوا لزا، راحوا حبيبتي. ويا الله، حتى طرح صار زواحف. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحة الاحوال؟ ان شاء الله زين. اليوم فاتحين بيت، عندنا شغلة بالبيت وتعرفون سوالف البنات. نعم بابا. لقلب شكو فاتحة بس؟ لا، اسف بابا، يا اخي بابا، بابا. ودي بس بس حبيبي بس بس، هذا بسيط مال عليك. يلا، شلونكم؟ شلون صح؟ شلون انت؟ هذا رجلي بيت، هذا وينه؟ شكو يلا، هذا شيء مرحبا يا الله، شلون صحة؟ شلونكم؟ إيه، شلونكم؟ مرحبا. شو يلا يلا، طالع طالع طالع، يلا. شلونكم حبايب؟ والله جلدت الجلدة، والله جلدة. شاي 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 شاي، والشاي وين؟ وانا خلي على راسي، حطي هنا وجيب الطبلة. يلا امشي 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 امشي، جيب الطبلة، امشي. هي عوض دوس، عوض، شنو نسوي؟ لا، طيب الشاي، طيب طيب، اعطيني، جيب جيب، هذا بارد. اقعد هنا، اقعد هنا، اقعد هنا. هذا بارد، بارد هذا. شو بارد؟ شوف بارد، بس حميته والله. هذا يا راشد لما رجعني حطيت هاي بالوراء. والله بارد. والله استوي حميته. هذا بارد. وشو بارد. يعني اسبح فيه هسه؟ والله استوي اسبح فيه، والله استوي حميته. شو راسي تعال، شو شفتي؟ وشو بارد، والله استوي حميته. شو بارد. هلا والله شباب، شلونكم؟ احوالكم؟ يلا زيني، هاي زين الخشنه تكتب نسوانا مو ذولا. هذا رجلي العزيز، مو تنسون اللايك والاشتراك بالقناه. رجلي اللي احبه، اللي اموت عليه. ايش بيك؟ مو جيبوا قدام الكاميرا. خجلتك؟